شوية ومشي. انا مش عايزة ابقى بقى ولدي زيكم كده. يا حسن عينك كده وفتحي مخك الدور ده تي سبع رشتة قصدك الروج. بص اما كيف تحط احمر تليطي بقك كده عشان تبقى الاحمر ظاهر في شفايفك. بص وركي زي بصي مش تلسحي كده. بصي زي ما انت تقولي طعم جدتك. بص وريكي كده. يا هاتي هتبوظي. بودرة دي ملهاش لازمة، دي خيبة. بصي تحطي في الوش كده يبان وش مين. بص هوريكي بقى تديني كده. بص كده عشان الاحمر يبان على سنتك. بص اهو، ايه رايك؟ ايه يا رب ده؟ انت اساسا مالك ومال الميك؟ ايه هو انا مالي ومال النقاب ده؟ انا مورنيش حريم الحاره كلها. بص اما تيجي تحطي مسكره تحطي على ازاي؟ بص اما تيجي تحطي كحله كده او اللاينر تعملي كده تقيله عشان تبقى عامله زي عين البقره، تبقى واسعه كده بقره. بص تبقى جايبه حبه اكسجين كده عشان ترشي على شعرك عشان الاكسجين بتبقى الشعر بتبقى ملمع. اكسجين ايه؟ الاكسجين ده بيحرق الشعر. طب ما احط هايلايت وخلاص. بص الوان صعيب. طب كملي يلا. بصي اما تيجي تكلمي املي حالك كده بالكلام عشان اللي قدامك يسمع وهيبك. ايه الكلام اللي انت بتتكلمي ده؟ انا مش فاهمه ولا كلمه من اللي انت بتقولي. يعني حالك يعني بقك يعني ايه حالك ويعني ايه سيبك يعني بقك يعني. اما تيجي تتكلمي افتحي شفتيك كده، افتحي شفتيك. لا اختي، لا اختي اختي. ايوه كده يا بنت منطقتي. لا منطقتي منطقتي. ايوه بنت كده جدع. بصي اما تيجي حد يتعب معاك الكلام قول له هب فيغن قول له بصي اما تيجي عشان يخاف منك يعني. لا انا مش عايزه زفتي ده، قولي غيره قولي غيره. خلاص مش مكبسه. خلاص تعالي